يلا حنعمل لكم أول جديد. في حدا برا؟ لا كلنا هون. يلا فإذا دوتخ رياكسيون أنا دي هن عبارة عن رياكسيون لونت. فإذا عندي نوعين من الرياكسيون، رياكسيون رابيد ورياكسيون لونت. شغلنا حيكون أستاذ على الرياكسيون لونت. ليش؟ لأنه بالرياكسيون لونت on peut étudier la progression de la réaction. شو يعني la progression؟ يعني فينا ندرس الديسباريسيون للرياكتيف وفينا ندرس الفورماسيون للبرودوي. في ادرس بالدوكا بالجهتين. Alors c'est quoi la cinétique chimique? La cinétique chimique est l'étude de la progression des réactions chimiques par rapport aux paramètres de temps. يعني أنا بدي أدرس كيف عم بيتغير الكونتيتي للرياكتيف أو الكونتيتي للبرودوي، الفيتيس للفورماسيون للديسباريسيون للرياكتيف أو الفيتيس دو فورماسيون للبرودوي، mais en fonction de temps, on spécifie le rôle des facteurs affectant la vitesse de réaction. إذا بتتذكروا من الكلاس 7 ما بعرف هلا قديش ممكن تكونوا مذكرين. Quels sont les facteurs qui affectent la vitesse de la réaction? Température. Température. Pression. Température. Catalyseur. يلا واحد عندي température سمعت. Pression. Catalyseur. عندي catalyseur. Quantité de matière. Quantité de la concentration. matière. الكونسنتراسيون سافا. فإذا هودي كلهم استاذ هن عبارة عن catalyseur qui influence, qui affecte la vitesse de la réaction chimique. هيدا اكزامبل استاذ، هيدا البريسيبيتاسيون، رياكسيون دو بريسيبيتاسيون هو للايودير دو بلومب. نحن حطينا نترات دو بلومب مع ايودير دو بوتاسيوم، مجرد ما انا احط الدو سبستانسيتهم فوق بعضهم لكن دغري بنحصل على بريسيبيتاسيون جون. هيدا الشيء بدل انه الرياكسيون تري رابيد، خلص دغري صار الرياكسيون على السريع. بينما استاذ انا عم بعمل دوزاج اسيد باز بار اكزومبل، le changement immédiat de couleur مثلا هون marque la fin de la réaction chimique. يعني الرياكسيون ماشي، امتى بعرف انه خلصت الرياكسيون؟ لما يتغير الكولور، يعني صار في عندي بروغريسيون لمين؟ للكولور. دو ميم الرياكسيون هي لونت. نقدر نحن هون نتابع الفيتاس او ندرس السينيتيك للرياكسيون. من هودي السلايد استاذ لهلا بدنا نفهم شان رياكسيون رابيد شان رياكسيون لونت. حدا عنده بروبلم؟ نو. بدي افهم شان السينيتيك شيمي. سينيتيك شيميك يعني هو il faut étudier la progression de la réaction، يعني الفيتاس للرياكسيون. لا بعد شو بنحكي شو المقصود بالفيتاس للرياكسيون en fonction du temps. أكيد on prendre en considération les facteurs cinétiques. فإذا بدرس كيف عم بيتغير سرعة التفاعل، الفيتاس للرياكسيون شيميك، les progressions la réaction chimique en fonction du temps, en prendre en considération les facteurs cinétiques présents durant l'expérience. ممكن ما عندي فاكتور سينيتيك بس دائما استاذ هيدا حقول لكم اياها من هلا، الكونسنتراسيون انتم قلتوا لي ان هي فاكتور سينيتيك، ودائما لما احط رياكتيف مش ببلشوا النمبر دو مول انيسيال لإلهم؟ وي او نو؟ افيك لو طون شو بيصير بالنمبر دو مول للرياكتيف؟ بقل. يعني الكونتيتي دو لا ماتيير هي فاكتور سينيتيك، فبكل رياكسيون شيميك في عندي هيدا الفاكتور سينيتيك يلي هو الكونتيتي دو لا ماتيير. لانه بكل رياكسيون شيميك الكونتيتي للرياكتيف va diminuer، الكونتيتي للبرودوي va augmenter. وانتوا قلتوا انه النمبر دو مول او الكونسنتراسيون هي واحد من الفاكتور سينيتيك. ماشي الحال؟ اوكي يلا لوين بدنا نروح هلا؟
Prendre une minute et penser aux réactions rapides et lentes de la vie quotidienne. أعطونا استاذ كذا exemple قبل ما نكفي ونحكي باشياء ثانيه، نفوت على الفيتاس يلا. رياكسيون رابيد مثل شو؟ Question. combustion. Ça va. C'est l'explosion, الانفجار. بتكون أسرع من الإكسبلوزيون اللي صار le 4 août. Non. مش بلحظة بيصير الإكسبلوزيون. Hmm. هيدا رياكسيون رابيد. طيب رياكسيون لونت. شو اسمه؟ صدى. بس صدق. اوكي corrosion de fer. هيدا اكزومبل. بصير في عنا الفارياسيون ça dépend de temps يعني حسب الوقت قد ايه بصير في عنا corrosion de fer. Yeah. Donc les réactions chimiques ne progressent pas à la même vitesse. بما انه في رياكسيون رابيد رياكسيون لونت، يعني رياكسيون رابيد الفيتاس دو رياكسيون بتكون كثير سريعه، بالرياكسيون لونت الفيتاس دو رياكسيون مقبوله، سافا ما بديش اقول بطيئه، ça dépend de la des facteurs cinétiques. La vitesse de la réaction dépend de deux paramètres. طيب استاذ انتم ما اخذتوا بالفيزيك لا فيتاس؟ Voilà. طيب بلى. كنا ندرس مثلا la vitesse de la voiture صح؟ Hmm. La vitesse en physique dépend de quoi? Distance ou Distance temps. ou temps. Distance ou temps. يعني هي c'est la distance parcourue pendant un intervalle de temps. صح؟ صح. صح. Vitesse en chimie, vitesse la réaction chimique, c'est la variation de la quantité de la matière consommée ou formée pendant un intervalle de temps. Ok. De même, en physique, في عندي شيء اسمه vitesse instantanée. On calcule la vitesse à chaque instant. Ou bien la vitesse moyenne. صح. صح. كمان استاذ en chimie عندنا vitesse instantanée وعندنا vitesse moyenne. يعني الايدي فكره الفيتاس منا غريبه عليكم، الفرق انه بدل ما نحكيها فيزيكمون رح نحكي فيها شيميكمون d'après une réaction chimique. فاذا شو هن البارامتر؟ عندي الفارياسيون de la quantité de la matière وعندنا التون. لما اقول variation de la quantité de la substance يعني ممكن يكون nombre de mol ممكن يكون concentration. اثنيناتهم ça marche. Ça dépend de même l'autre paramètre c'est le temps. Alors d'après cette définition ou d'après ces informations, quelle est la relation de la vitesse؟ هلا ما بدي فوت formation او disparition. لما كان الفيتيس en physique هو distance par rapport à temps كنا نقول c'est d sur t. هون حتكون دلتا ان سور تي. يعني هي النمبر دو مول على الطن. طيب صح؟ صح. ولما اقول كلمه فارياسيون صح. لانه في بروجريسيون دلتا. يعني يعني دلتا. النمبر دو دلتا. يعني النمبر دو مول عم بيعمل فارياسيون، وهيدا الفارياسيون dépend de la variation du temps. فاذا لا فيتيس ال ou v c'est égal à quoi? À delta variation n sur delta t او delta c على delta t. هلا شو عم بيحكي الاستاذ؟ on va voir. استاذ الفكره غريبه شيء ولا ماشي الحال؟ عم نلقوط؟ ماشي الحال. ماشي. اوكي؟ استاذ حتبعت لنا هيدا لحظه واحد الله واحد اختلاط مع بعض. نفس السؤال. شو السؤال؟ انه حتبعت الباوربوينت شو عم ببخل عليكم بشيء يعني؟ عشان بدنا نكتبهم. ايه صفا ما تعتلهم. هلا اهم شيء ركزوا معنا لنفهم. مين عنده سؤال؟ هدى، نور، شباب. تمام استاذ تمام. سميح ماشي حالك استاذ؟ ماشي الحال.
سمعنا صوته أخذنا البركة هلا. يلا هيدي استاذ رياكسيون فيتاس دو لا رياكسيون. ركزوا كتير معنا هون لنفهم الفكرة وبنرجع بنروح بنحكي عن كل بارتي لحد. يلا أنا عندي هيدي الرياكسيون استاذ C2H4 بلس O3 بتعطيني C2H4O بلس O2. نحن بنعرف إنه C2H4 والO3 هن رياكتيف. اوكي والبرودوي هن C2H4O والO2. بقلب الجراف اللي عندنا اياهم هون عم بدرس دو شوز. عم بدرس الفارياسيون للكونسنتراسيون لل C2H4 والفارياسيون للكونسنتراسيون للO2. يعني واحد رياكتيف وواحد برودوي. خلينا نشوف نحن استاذ هون شو عم بيصير في عنا. Donc, C2H4 est un réactif. Alors, sa quantité va diminuer avec le temps. يعني بقول عنه il disparaît. La courbe est descendante. فإذا فيي أحكي عن شيء اسمه on étudie donc la vitesse de disparition du C2H4. هيدا استاذ الكورب عم بينزل نزول كوم سا. ليش؟ لأنه هيدا الكورب لواحد من الرياكتيف et toujours la quantité, le nombre de moles, la concentration, la réactif va diminuer avec le temps. يعني هيدي الكونتيتي va disparaître. يعني الكورب لازم يكون descendant. يعني لما يقول لي فيتاس حيقول لي فيتاس دو ديسباريسيون لأنه هيدا رياكتيف. واضح اللي حكيته؟ وي معقد الأمور؟ C'est très facile. فإذا رياكتيف يعني sa quantité diminue يعني il disparaît مع الوقت. يعني الكورب لما بدي ارسم الكورب دو فارياسيون للكونسنتراسيون بده يكون ديسوندونت. فإذا لما يقول لي جيب فيتاس للرياكتيف بيقول لي جيب لا فيتاس دو ديسباريسيون للرياكتيف لأنه الرياكتيف va réagir, va disparaître. D'autre part, on va travailler sur la vitesse de formation de produit. Le O2 est un produit, alors sa quantité augmente. Regardez toujours, هيدا البرودوي كان زيرو. لما بلشت الرياكسيون شيميك يعني avec le temps regardez على الجراف البلو اللي انا هلا عم بعمله روج. La quantité du produit commence à augmenter. Alors on dit qu'il est formé. هيدا le produit commence à former. Alors la courbe est ascendante. بما انه ascendant وعندي formation صار اسمه vitesse de formation للO2. صار عندي deux termes بدنا نحفظهم. عندي شيء اسمه vitesse de disparition للرياكتيف وعندنا vitesse de formation للبرودوي. هالقد الموضوع. Vous savez انه réactif يعني réagissent. Le réagissent يعني diminue, quantité diminue يعني va disparaître. فإذا بنحكي عن vitesse de disparition. D'autre part, produit يعني la quantité va augmenter avec le temps. يعني في عندي formation يعني الcourbe بتكون ascendante يعني on va parler de la vitesse de formation. واضحين؟ وي ما حلاكم وتقولوا لا. يلا. فإذا هلا استاذ par définition. C'est quoi la vitesse d'une réaction chimique? La vitesse d'une réaction chimique est la variation de la quantité de matière. ممكن تكون mol ou concentration d'un produit ou d'un réactif par un intervalle de temps. Par exemple, la variation de la quantité de la matière. خلال هيدا l'intervalle de temps, هيدي c'est la définition de la vitesse. Si la vitesse de la réaction est liée à un réactif, on l'appelle la vitesse de disparition. إذا لواحد من الرياكتيف اسمه vitesse de disparition. Si la vitesse de la réaction est liée à un produit, on l'appelle la vitesse de formation.
La vitesse de la réaction est toujours positive. هيدي بنعرفها انه دائما الفيتاس هو شيء سرعه التفاعل، سرعه التشكل، فاذا هيدا الشيء بده يكون بوزيتيف. صح؟ صح. اوكي، لانه هيدي كلمه توجور بوزيتيف، لانه من خلال الاكسبريسيون هلا حنبقى نشوف في اكسبريسيون حنحط لها موان. هيدا استاذ بنكون خلصنا نحن اول باوربوينت يلي هو بس عباره عن انترودكسيون على السينيتيك، لنفهم شو يعني فيتيس دو رياكسيون شيميك، شو يعني فيتيس دو ديسباريسيون، شو يعني فيتيس دو فورماسيون، شو يعني رياكسيون لونت، شو يعني رياكسيون رابيد، شو الديفينيسيون للفيتيس اون جينيرال. Je pense انه c'est clair jusqu'à maintenant. حدا عنده شي سؤال استاذ؟ أستاذ وي جاد. بس فيك تعيد السيناتيك شو معناتها؟ سينيتيك شيميك يعني لما ادرس انا الفيتاس للرياكسيون، لما اقول كلمه سينيتيك يعني كانه عم بقول فيتاس دون رياكسيون. يعني لما انا بدي ادرس السينيتيك شيميك للرياكسيون، يعني انا بدي ادرس كيف عم بيصير عندي بروغريسيون للرياكسيون شيميك par rapport au temps en spécifiant le rôle للفاكتور. يعني انا بدرس البروغريسيون la réaction chimique. شو يعني البروغريسيون la réaction chimique؟ يعني الفارياسيون de la quantité de la matière durant un intervalle de temps et prendre en considération s'il y a de facteurs cinétiques ou non. يعني انا اذا عندي دو رياكسيون عم بعملها على دو كونديسيون، واحده تمبيراتور 30 دغري وواحده تمبيراتور 70، هل حيكون عندي ميم فيتاس؟ لا. لا. فإذا هون il faut prendre en considération le facteur même si le nombre de moles initial de réactif ne change pas. هودي الكونديسيون حنحكي عنهم بعدين ابار. اوكي ميرسي. De rien. حدا عنده شي سؤال استاذ؟ انا حاضطر وقف هون، ما بدي كفي بعد لانه صراحه اليوم تعبت. هيدي خامس بريود زوم اليوم، ف بدناش نروح البنزينات كلهم اليوم، بدنا نخلي شوي لبكره. هيدا اول باوربوينت. الله يعافيكم استاذ. يعطيك العافية أستاذ. الله يعافيكم. بتمنى تكون الصوره صارت اوضح. هلا الشابيتر عن شو بده يحكي، نحن شغلنا فيتاس. هلا كيف بنعمل كالكول للفيتاس بالباوربوينت بكره ان شاء الله، اذا كان عندي اياكم او بعد بكره، انتم عندي اياكم بعد الظهر، يعني بعد على السادسه والسابعه. بنعرضهم كله حيكون واضح قدامكم استاذ، كل شيء مثل ما بقولوا مفصل، كل شيء موجود بالباوربوينت. ما نكون انه بحاجه لحتى تخافوا من شيء. اوكي، بس الموضوع انه درس جديد بالنسبه لكم يلي انتم شاطرين بالكالكول، ما في شيء، هن فكرتين جداد بنتعلمهم وبنمشي بالدرس، بنلعب فيه لعب للدرس. ماني خايف، يعني مش خايف عليكم من هيدا الشابيتر. اوكي، انا خلصت. اللي بحب يسال يسال، وبتحبوا تظهروا كمان يعطيكم العافيه. يلا باي أستاذ. يلا باي باي استاذ. أستاذ. يعطيكم العافيه استاذ. ورد شكلها مش كاينه عم تسمعنا وقت الشرح. بلا استاذ موجودة عم بسمع كل شيء. حسيت انه بعدك قلت تركي الكمبيوتر وحامله حالها وفالي. لا بس هلا قمت لجيب الدفتر.